السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا طرق حساب النهايات ديال واحد لا سويت، حيت ديجا تعرفنا كيفاش نحسبوا طرق نهايات ديال واحد لا فونكسيون كيلكون. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا فقط كيفاش نحسبوا يعني نهايات. دائما كيتحطوا في لي زيكزامان تيكون ما بين 0.5 حتى النقطه. دونك نبداو على بركه الله. اكزرسيس لا كيستيون كالكول les limites d'une suite suivante. Donc اقتصرت فقط على 3 ديال لي زيكزامبل. Voilà, la première exemple غادي نحسبوا limite d'un suite un égale 1 sur n plus 1 sur 3 alcool n. Très bien. La deuxième suite un égale à 3 n plus 2 divisé par 8 n moins 1. Très bien. La troisième exemple un égale sinus de n plus n. Voilà, donc هادوما 3 ديال لي ليميت اللي غادي نحاول نجاوب عليهم ان شاء الله في هذا الفيديو. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيو لو لين ديال لا فيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله تاهم يستافدوا وينضموا للقناه باش يزيدوا يدعموها اكثر. ونبداو على بركه الله. فوالا، قبل ما نبداو نجاوبوا على ليكزرسيس غادي نعمل لكم واحد الرابيل نذكروا فيه بعض القواعد حساب النهايات. دونك رابيل. Voilà. Donc la première condition c'est la raison que strictement supérieure à 1. Donc il a كان عندنا la raison يعني الأساس كبر قطعني من واحد implique limite n يؤول plus l'infini يعني tend vers plus l'infini que n égale plus l'infini. Très bien. La deuxième condition, c'est la raison que entre encadrement moins 1 et 1 implique limite n يؤول plus l'infini que n égale 0. Très bien. Donc il a la raison يعني الأساس كبر قطعا من واحد ليميت ديال واحد لا سويت. فوالا، دونك كتمشي بلس لانفيني. الا كان لا ريزون اونتر ما بين ناقص واحد يعني واحد يعني ما صغرش من واحد وما كبرش من ناقص واحد، دونك لا ليميت كتمشي لينا للصفر. دونك لا تروازيام كونديسيون سي فوالا، دونك سي لا ريزون صغر من او يساوي واحد. دونك الا كان عندنا كو انفيريور او ايغال 1. Voilà, donc que Sn donc n'existe pas limite. Très bien. Donc إلا كان عندنا الأساس صغر من أو يساوي واحد راه ما كتكونش عندنا نهاية. دونك في هاد جوج ديال الحالات كنحسبوا النهاية. إلا كان كبر قطعا من واحد يعني كبر قطعا من واحد او بيان لا ريزون اونتر ما بين ناقص واحد وواحد. في هاد جوج ديال الحالات يمكن لينا نحسبوا النهايه. الا كان عندنا الاساس صغر من او يساوي واحد راه النهايه غير معرفه. داكور، دونك نجاوبوا على دابا على هاد ليكزرسيس. فوالا، نجاوبوا على لا بروميير اكزامبل. دونك ليميت n tend vers plus l'infini 1 sur n plus voilà 1 sur 3 plus n. Très bien. Donc on va séparer la limite. Donc limite n يؤول إلى plus l'infini 1 sur n égale 1 sur donc n غادي نعوضها plus l'infini. Très bien. Donc 1 sur plus l'infini égale 0. Donc عرفنا هذه كتمشي للزيرو. دونك غادي نمشيو نحسبوا دابا هاد الليميت. Voilà, on a 1 sur 3, donc 1 sur 3, voilà, inférieur ou bien 1 sur 3, voilà, on a 1 sur 3 entre ما بين ناقص واحد. Voilà. 1 على 3 راه صغر، دونك 0.33. دونك 1 على 3 اونتر ما بين ناقص واحد و واحد. امبليك ليميت
limite n يؤول plus l'infini 1 sur 3 الكل اس n égale 0. فوالا دونك ليميت واحد على n كيمشي للزيرو، كذلك ليميت ديال واحد على 3 الكل اس n كتمشي للزيرو، دونك النهاية كتمشي لينا للزيرو. دونك لا بروميير اكزامبل تري فاسيل. Voilà, nous avons la troisième exemple. Après, nous avons le deuxième exemple. Voilà, on a limite n égale plus l'infini sinus de n plus n. Très bien. Donc, d'après sinus de n entre encadrement moins 1 et 1. Voilà. Voilà كذلك كوسينيس دو ان اونتر ما بين ناقص واحد و واحد. دونك فقط هذا كتذكير. فوالا باش نحصل على هاد لا فورم غادي نزيد هنا ان يعني الطرف اليسار او ا غوش اي ا دروات. سينوس دو ان بلس ان اونتر ما بين موان 1 بلس ان اي 1 بلس ان. تري بيان. دونك غادي نمشي نحسب ليميت ا غوش اي ليميت ا دروات، ابخي ندير لا كومباريزون. دونك ليميت في بلس لانفيني موان 1 بلس ان ايغال كوا، دونك لو دوغري هنا هو لو ان، دونك ان كيمشي لبلس لانفيني الوغ بلس لانفيني. تري بيان. كذلك غادي نحسب ليميت بلس لانفيني دو 1 بلس ان. فوالا إلا عوضنا كتمشي دائما هاد الليميت بلس لانفيني، دونك النهاية أغوش كتمشي لبلس لانفيني، كذلك النهاية أدغوات كتمشي لبلس لانفيني. دونك فوالا دونك الليميت ديال السينوس دو ان بلس ان كتمشي لبلس لانفيني d'après le théorème de l'encadrement. D'accord, donc d'après le théorème de l'encadrement. Donc النهاية ديال sinus de n plus n égale plus l'infini. Très bien. Troisième exemple, on a limite n يؤول plus l'infini 3 us n plus 2 divisé par 8 us n moins 1. Très bien. فوالا اول حاجه غادي نعملوها هي غادي نحاولوا دائما نفاكتوريزي داك لو نومبر اللي غادي يخرج لينا مثلا صفر فاصله. المهم غيكون صفر فاصله يعني اونتر ما بين، نحصلوا على واحد لا غيزون اونتر ما بين ناقص واحد و واحد. يعني ملي غنمشيو نحسبوا الليميت في البلس لانفيني او ان غنتلاقاوها زيرو. داكور. تري بيان. دونك غادي نحاول نعملوه هنايا ب 3 اس ان. Voilà, donc égale limite n يؤول plus l'infini. donc غادي نعمل هنايا ب 3 اس n. très bien, donc يعني 1 plus 2 divisé par 3 اس n. donc voilà, donc 8 اس n كذلك 1 moins 1 sur 8 اس n. très bien. voilà, égale limite n tend vers plus l'infini. Voilà, donc 3 على 8 plus n. très bien. multiplié par voilà 1 plus 2 divisé par 3 plus n. voilà 1 moins 1 sur 8 à 2 اس n. très bien. donc كيف كتعرفوا واحد على كو اس ان راه هي واحد على كو الكل اس ان. داكور. فوالا كذلك عندي هنايا جوج على 3 يعني فوالا دونك الا كان عندي هنايا واحد العدد جوج على 3 ممكن نكتبها على هذا الشكل. فوالا هي 2 multiplié par 1 sur 3 الكل اس ان. باش نزيد نبسطها اكثر
فوالا. دونك غادي نمشي نحسب ليميت ديال 3 على 8 الكل اس ان و1 على 3 الكل اس ان و1 على 8 الكل اس ان. فوالا كل ليميت غادي نسيباريها بوحدها. دونك ليميت في البلوس لانفيني 3 divisé par 8 اس ان égale quoi? Égale 0 car 3 sur 8. Donc 3 divisé par 8 entre ما بين ناقص 1 plus 1. Très bien. كذلك limite في البلوس l'infini 1 sur 3 à 2 SN égale 0 car voilà donc un écart 1 sur 3 entre ما بين ناقص 1 et 1. دونك هادشي كنظن بلي راه يعني شي حاجه اللي هي واضحه. دونك ليميت في البلوس لانفيني 1 sur 8 à 2 SN égale 0 car 1 sur 8 entre ما بين ناقص 1 et 1 d'après la règle. فوالا دونك ليميت ديال 3 على 8 كتمشي للزيرو، 1 على 3 كتمشي للزيرو كذلك. فوالا دونك ليميت Voilà, donc limite égale 0. Très bien, donc 0 مضروب في شنو؟ donc عندي هنايا 1 زائد voilà donc جوج فوا 0 voilà donc يعني 1 موان donc هذه كتمشي للزيرو alors égale 0. voilà donc limite ديال 3 اس ان بلس 2 divisé par 8 اس ان moins 1 égale 0. هكذا كنكونوا انتهينا من الفيديو. فوالا إلا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش تبارطاجيهم في لي كومونتير وحاولوا تزيدوا حتى نتوما من عندكم يعني لي ليميت. راه الا مشيتو للكور ديال الباكالوريا بروميير باكالوريا و بيان دوزيام باكالوريا غتلقاو مجموعه ديال لي ليميت باش تمرنوا عليهم. فوالا الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير.